ازيكم عاملين ايه؟ ويلكم باك تو ماي شانل. للناس اللي اول مره تشوفنيها، انا اسراء بسيوني. عندي في القناه بعمل فيديوهات الموضه والازياء، وعندي سلسله عن موضه الصيف في المحلات، وبروح المحلات واوريكم ايه الموضه اللي فيها. فانا عملت فيديو من فتره عن ايه الموضه، كانت في زارا وفي برشكا، والفيديو عجبكم قوي وطلبتوا ان انا اعمل محلات تانية كتير. فانا النهارده رايحه المول وهشوف I think H&M. يعني انا اول محل هروح H&M توب شوب. هدور على ألسي وكيكي عشان ده بيطلب مني كتير، وانا عارفه ان اصحابي محجبات كتير بيشتروا لبس من ألسي وكيكي، فعنده فرايتي حلوه للمحجبات، فنبقى نروح نشوفها. برومود ترانوفا I don't know. لو لقيت محل حلو هدخله وأوريكوا انا دخلت ايه، وهوريكوا ايه الموضه وايه الحاجات الحلوه اللي انا حبيتها. اوكي، خلينا نبتدي بلبس النهارده. اللي عايزاه يبقى لبس سهل في القلع وفي اللبس، وما يخمنيش حاجه ما فيهاش زراير. شوز بسهوله تتقلع، مش برباط، نوت سنيكرز. انا لابسه بلوفر بيربل، ده مش فاكره منين بالظبط بس هو قديم. بيلت ده من زافاي جينز من اولد نيفي. الشوز دي سنتر بوينت، سهله في اللبس والقلع، بوينتد، بتدي رفع وبتدي اطاله. ليتل بات هيلز عشان لو حبيت اشوف الحاجه شكلها ايه. ماي مايكل كورس باج. ايرينج ده من روز جال. يلا بينا نروح نعمل شوبينج واوريكم المحلات فيها ايه. حلو قوي ده، جميل، فكرني بعصر الرومان لما بيلبسوا الحاجات زي دي. So cute. I feel like a goddess. I love it. تب كده للمحجبات، الفساتين اللي تتلبس على البنطلونات طالعه موضه، فلو لقيتوا فستان عجبكم بس قصير شويه ومش هينفع تلبسوه لوحده كفستان، جيبوه والبسوه على البنطلون الجينز بتاعكم، وهتبقوا لابسين حاجه محترمه تليق على الستايل بتاعكم. ابدا بالقميص. هبدا بالفستان ده because I really like it. اكتر حاجه عجباني في الفستان ده ان هو ينفع للمحجبات. يعني اول ما شفته افتكرت المحجبات على طول، وهي الفساتين موضه، وده حشمه جدا للمحجبات، مش هتضطري تلبسي تحتيه حاجه. يعني اوكي الكم شويه صعب. Everything else is considered. It's really so pretty. هو عباره عن ادوار كرانيش you can see. حلو قوي ده يعني. بس هو في حزام من الوسط بيتربط من الجنبين، واسع، فبيدي منظر حلو قوي. في زي ستراس كده فبيلمع مع الاضاءه. بصوا هنا هتلاقوا بيلمع مع الاضاءه. الكم واسع جدا وبيتربط بالحزام، فبرضه مديله منظر حلو قوي. انا بصراحه متخيله الفستان ده كده من الهات الكبيره. overall this is my favorite fashion. And let me tell you, توب شوب حاجته حلوة جدا وأسعارها على فكرة عادية. ناس كتير فاكرة إن توب شوب أسعاره غالية، لا بالعكس، توب شوب أسعاره عادية جدا. وفي كذا حاجة عجبتني وحلوة جدا. أول حاجة استنى هي الفستان ده فلورال، على فكرة كتف، والكتف طالع موضة ان انتي تلبسيه حاجه بكتف او كتف، لا موضه قوي. هو قصير من الجنب وفي حاجه دي نازله بطول، شكله حلو قوي يعني. تاني حاجه الفستان ده ينفع سوري. بصوا بقى، ايه رايكم في التحول ده؟ لو احنا هنروح البحر ينفع البحر.
شقلبته من فستان day night. last item هي جيبة يا جماعة. البلطة ده طالعة موضة جدا والجيبة دي حلوة قوي. انا شفت محلين، شفت H&M وتوب شوب. للاسف H&M ما عجبنيش خالص. يمكن اللي عجبني فيه فستانين بس هلعرهم لكم. طبعا الفستان الاسود عجبني قوي، بس فستان من محل H&M مفروض كبير جدا ما عجبنيش. الكولكشنز بتاعته مش حاساها ترندي، مش حاساها موضه، مش حاساها كول، مش حاساها ان هي حاجه هتبقى احلى. لابسه حاجه فعلا شكلك موضه، شكلك ان انت شاريه حاجه 2018 مش 2017 او كده. ف I didn't like it that much. بس if you liked anything من اللي انا شفتهم تبقوا قولوا لي التعليقات تحت، وقولوا لي برضو انتوا بتحبوا تشتروا منين. تاني محل انا شفته كان توب شوب. توب شوب من المحلات اللي انا بحب اعمل شوبينج فيها زي زارا وبريشكا. حاجته بحسها ترندي قوي، حاجته بحسها موضه جدا. ف I really liked it. بس عجبني قوي توب شوب عن H&M. فلو عايزين تنزلوا تعملوا شوبينج في حته للصيف لحد دلوقتي زارا، برشكا، توب شوب هما اللي تعملوا شوبينج فيهم، وده اللي انا اقول لكم ان انتوا تنزلوا فيهم. ده اللي انا عجبوني اكتر. طبعا في التعليقات قولوا لي ايه اكتر حاجه انا استعجبتكم او حاجه انتوا شفتوها في الفيديو حتى عجبتكم. ولو حابين تشوفوا محلات تانية تشوفوا محلات ايه بالظبط. ولو عجبكم الفيديو ده ما تنسوش تعملوا له لايك وتشتركوا في القناه وتشيروا الفيديو ده مع حد تحس ان الفيديو ده هيعجبه. واشوفكم الفيديو الجاي. باي.